السلام عليكم. المهم نتمنى لكم تكونوا مزيانين كاملين. المهم هذا هو غادي نديرو الفيديو ديال السيكل دو كريبس، نهضروا عليه اون جينيرال شنو هو هذا السيكل هذا. دونك هذا السيكل هذا تيتسمى اوسي السيكل ديال لاسيد سيتريك. ومين تيجينا هاد التسميه هادي وهاد الكومبوزي هذا اللي تنفورميو اللي هو اسيد سيتريك ولا السيترات. ومهم عنده شويه ديال الهيستوريك، المهم ما ندخلوش شويه في الهيستوريك. نمشيو للحاجه اللي هي اسونسيال علاش عندنا هاد السيكل دو كريبس. دونك هاد السيكل دو كريبس كاين حيت عندنا ابخي لوكسيداسيون ديال الجلوكوز ولا البيتا اوكسيداسيون ديال لي زاسيد غرا ايتترا، تيخصنا واحد الطريقه باش نقدروا نخرجوا الانرجي من دوك لي كومبوزي اللي تيجيونا من هاد الجوج هادو اللي هو سوا الجلوكوز سوا لي زاسيد غرا. دونك هذا شنو تيدير لينا، تيحاول انه يديغرادي لينا لاسيتيل كو اللي تنفورميو. دونك تن اوكسيداو لاسيتيل كو او نيفو ديال هذا السيكل اللي هو السيكل دي زاسيد، حيت يتكونوا غالبا من دي زاسيد. دونك كيفاش يوقع اكزاكتومون؟ دونك عندنا لا موليكول ديال لاسيتيل كو ا تجينا من السيكل دو من ديغراداسيون ديال الجليكوز ولا من الديغراداسيون ولا البيتا اوكسيداسيون دي زاسيد غرا، تدخل عندنا في هذا السيكل دو كريبس. فحال تيكون عندنا اون كوندونساسيون مع اون موليكول ديال لوكزالو اسيتات باغ هاد الانزيم هذا اللي هو سيترات سانتاز. تعطينا السيترات تعطينا 6 اكونيتات، و هاد 6 اكونيتات باغ لاجو ديال واحد الاش 2 او، يعني واحد الانزيم اللي هو انيدرولاز اللي هو الاكونيتاز تعطينا ايزوسيترات. هاد ليزوسيترات توقع عليه اون اوكسيداسيون وتعطينا الفا سيتوغلوتارات باغ فورماسيون ديال ان ا دي اش اش بلس. سي بون. دونك تعطينا هاد الالفا سيتوغلوتارات. هاد الالفا سيتوغلوتارات تتوقع عليه حتى هو اون اوكسيداسيون اخرى عاوتاني، تعطينا سوكسينيل كو ا، تيدخل لنا خلاص هاد الكومبوزي اللي هو اس اش كو ا. سي بور سا عندنا واحد الكومبوزي اللي هو شي حاجه كو ا افيك خلاص فورماسيون ديال ان ا دي اش اش بلس سو لانفلونس ولا سو لافي ديال واحد الانزيم اللي هو الفا سيتوغلوتارات ديزيدروجيناز. دونك دابا عندنا سوكسينيل كو ا ميم شوز غادي يكمل لينا السيكل وتعطينا السوكسينات باغ و تيفورمي لينا اون موليكول اللي هي جي تي بي اللي هي لينيرجي ريش اون انرجي. دونك افيك ليبراسيون ديال هاد الكو ا اللي فيها سو لافي ديال هاد الانزيم هذا اللي هو سوكسينيل كو ا سانتيزاز. السوكسينات ابخي غادي يعطينا الفيماغات بهاد الانزيم هذا و افيك فورماسيون ديال اف ا دي اش 2. الفيماغات يعني السوكسينات تعطينا الفيماغات يعطينا المالات سو لافي ديال هاد الهيدرولاز هذا اللي هو الفيماغاز. والمالات غادي يعطينا لوكزالو اسيتات افيك فورماسيون ديال ان ا دي اش اش بلس. والسيكل تبقى عاوتاني الدور، يعني كل ما تدور صافي دي خاص يجينا واحد لاسيتيل كو عاوتاني ودور لينا السيكل، ويجي اسيتيل كو ودور لينا السيكل، وهي غادا يعني تنعاودو نفس لي زيتاب باغ بريزونس ديال لي اسيتيل كو اللي تيجيونا سوا من كيف قلنا من ديغراداسيون ديال الجليكوز سوا من ديغراداسيون ديال لي زاسيد غرا ولا اي كومبوزي اللي يقدر يعطينا اسيتيل كو. بغيت نركز على واحد الحاجه اخرى اللي هي اللوكاليزاسيون سيلولير ديال السيكل دو كريبس. السيكل دو كريبس كاين في الماتريس ميتوكوندريال. سي بون. دونك هذه هي اللوكاليزاسيون ديالو. اون بليس دو سا شنو تيجينيري لينا، يعني اون موليكول دخلت ديال الاسيتيل كو ا شحال غادي تجينيري لينا ديال لا تي بي. هي تجينيري لنا واحد لونسومبل ديال لي موليكول اللي ابخي يعطيونا لا تي بي، وديك الساعه نشوفها في واحد الفيديو اخر ان شاء الله. هما الان ا دي اش اش بلس عندنا واحد جوج ثلاثة، وعندنا اف ا دي اش جوج وحده، وعندنا جي تي بي، ولا نقدروا هذه ابخي تقدر تعطينا ا تي بي. دونك البيلون موليكولير ديال هاد السيكل هذا هو تيعطينا 3 ديال ان ا دي اش اش بلس اون موليكول ديال اف ا دي اش 2 و اون موليكول ديال جي تي بي ولا تنقولوا اون جينيرال ا تي بي. فوالا هذا هو السيكل دو كريبس، ماشي شي حاجه صعيبه. il suffit انكم تعرفوا لي كومبوزي اللي فيه، حيت لا بيوشيمي ميتابوليك تحتاج شويه ديال الريفليكسيون. دونك دي فوا تسمع دي كومبوزي
خاصك تفكر ديريكتومون باللي عندهم علاقه ولا ديجا سمعتيهم باغ اكزومبل في السيكل دو كريبس. باغ اكزومبل المالات، اوكزالو اسيتات، سيترات، الفا سيتوغلوتارات، سوكسينات ولا سوكسينيل كو ارات، ديجا غادي تلقاهم في دي فوا اخرين، وغادي يخصكم انكم تفكروا هذا السيكل هذا اللي هو السيكل دو كريبس ولا السيكل دو لاسيد سيتريك. وبغيت نزيد اخر حاجه اللي هو ان هاد لا رياكسيون هادي الا جمعتو شحال من رياكسيون كاينه فيها، كاينه 9 ديال لي رياكسيون. عندنا رياكسيون نيميرو 1 هي هادي لا كوندونساسيون سو فورم سيترات، عندنا جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية و 9. دونك عندنا 9 ديال لي رياكسيون بالنسبة للسيكل دو كريبس. فوالا هادشي زعما اون جينيرال شنو غادي خصك تعرف على السيكل دو كريبس. ونتمنى ان هادشي يكون اوتيل، نتمنى ان هادشي يكون اوتيل و بون كوراج ليكم كاملين.